عصفور فوق نهر سيروان. كل نهار أخرج من خبيئتي في قدس أقداس الهرم، آخذ من نفرتيتي تميمة أدسها في سلتي التي أخبئ فيها قرابين أجدادي من شموس وأقمار وتعاويذ مقدسة من أرض سيناء، ثم أعرج فوق نهر النيل، أرتشف من صفحته رشفة تؤمن رحلتي الطويلة نحو الشرق. أفرد جناحي، أقطع المحيطات والوديان والصحاريا، وعند الغروب أكون قد وصلت إلى مكمن الشرقي، أحط فوق جبل آزمر، ألتقط أنفاسي، أتحمم في بحيرة دوكان، ومن نهر سيروان أروي ظمئي، أستمع إلى ما تيسر من صورة غافر تأتيني من المسجد الكبير، ثم أهبط على قلعة شيروانا. أدخل صومعة الشعر لأقضي ليلتي منصتة إلى معارضات نالي الشهرزوري مع أحمد شوقي. أنا عصفورة القلوب الكثيرة، أرفع الغيمات فوق رؤوس المتعبين، وتحت أقدام القصاة أنثر الموسيقى والحناء، لعل نبتة رهيفة خضراء تورق في القلوب الجامدة. عند الفجر أحلق فوق بارك دايك، أنصت إلى تغريد العصافير وهي تحوم حول الأم وطفلها، أضع رأسي على صدرها الطيب فتربط على رأسي حتى أغفو برهة أناجي فيها أطفالي في أرض طيبة، ثم أصحو أقطف زهرتين، واحدة سوف يشبكها شاعر في جديلة حبيبته، والأخرى أخبئها في سلتي وأطير. فإن مر بي قبر ألقيت عليه زهرة لتدل امرأة حزينة على ضريح حبيبها. أنا عصفورة الحب والسلام، أدق أوتادي حيث يلتقي العشاق والطيبون، لكنني لا أسكن خيمتي، بل أتخفى بين أوراق الشجر لأتنصت على الأحبة، عساي أعرف من أين تضربهم سهام تخرج من قوس الطفل المشاكس. اليوم حططت رحالي بين أغصان شجرة تميل بجذعها على صفحة درب دخان، حيث ناداني صوت شاعر كردي، عراقي، مصري، قبطي أو إنسان، قدم لي قطعة من المن والسلوى، ثم قال: قبلما تحزمين مخلاتك وتعودين إلى مصر، خذي من أرض كردستان كأسا من ماء الفرات، وصبيه في ماء النيل حتى يلتقي النهران، فلا ينام ظامئ ظامئا
ولا حزين يدخل مخدعة حزينا، ولا شريد إلا ويجد نفسه في حضن الوطن. شكرا.